Bonjour et bienvenue. Donc, من بعد ما شفنا la première étape de délimitation des bassins versants en utilisant AutoCAD et manuellement par les cartes topographiques à l'échelle 1 sur 50 000. Aujourd'hui, on va deuxième méthode par Global Mapper, les logiciels SIG de système d'information géographique. Donc, باش نستعملوا le logiciel SIG, la première remarque que vous devez maîtriser هو أنه كنحتاجو ce qu'on appelle des fichiers aimantés, module numérique de terrain. بالفرنسي كيتسماو لي فيشيي دي او ام، نكتبهم لكم هنا كيتسماو دي او ام. الا شفتو دي او ام سيتادير الام ان تي بالفرنسي، بالانجلي كتعني ديجيتال اليفيشن موديل. ديجيتال اليفيشن موديل سي لو ام ان تي، سيتادير لا موديليزاسيون ديال لو تيران ديالنا. كي داير التيران ديالنا 3 دي. دونك اول حاجه تنكبرو من هنا، ساهل تا هو باش نتيليشارجيو المغرب. دونك تنختار لا زون اللي عندي في لو بروجي ديالي. مثلا انا عندي هاد لا زون مثلا دو مراكش، مثلا هنا مثلا عندي هاد لا زون، نفترضوا ان عندي هاد لا زون. جو كليك فوالا، اون فوا تنكليكي عليها تنختار البلاصه اللي عندي فيها المشروع ديالي، تنكليكي عليها كديني التيليشارجمون ميديا فير. فوالا كنتيليشارجي لو فيشي ديالي، كتيليشارجي على تسكل ا سي جي تي ام، كنتيليشارجيه وصافي كنخدم به. دونك انا اون فوا تنتيليشارجي دونك اوتوماتيكمون نمشي، انا ديجا متيليشارجي. دونك تنمشي نحل جلوبال مابار. دونك تنحل جلوبال مابار، جو بونس راه ديجا انستالينا جلوبال مابار ودرنا فيه كيفاش كنديرو لو جيو ريفيرونسمون ديال لي كارت توبوغرافيك، يعني ردهم بلي كوردوني ريال. شفنا راه سي جي ميثود تري سامبل. دونك هنا اوكي كلوز. دونك هنا نديرو اوبن داتا فايلز. اوبن داتا فايلز، نمشيو نقلبو على الفيشي ديالنا، يطلع لينا بالكحل، هو تيكون اسود، ها هو. دونك هذا مثلا اوبن، خليه تيليشارجا. فوالا تري بيان، ها هو التيران ديالنا اون 3 دي. دونك هذا هو لو تيران ديالنا اون 3 دي. دونك نديرو مثلا اكزومبل، حنا مازال غادي نخدمو ان شاء الله ليكزومبل ديال لا غوت اللي خدامين عليها في هاد الفورماسيون. نديرو دابا نوريكم اكزومبل. هو غيدير لنا ديليميتاسيون. هنا مثلا نختار نرسم واحد الطريق، نقول مثلا هذه مثلا هي الطريق ديالي. فوالا كليك دروا اونطري. دونك هذه هي الطريق ديالي. دونك كتمشي لهنا كتقول ليه جينيرايت واتر شايد. دونك غير هو كيخدم باللونجلي. دونك باللونجلي كنحاولو نتعلمو حتى شويه الجلوبال مابار. دونك فوالا انا تراسي دابا لاكس دو ما روت. دونك دابا جينيرايت واتر شايد. واتر شايد سيتادير لي باسان فيرسون اون اونغلي. جينيرايت واتر شايد. هنا مازال هادشي ان شاء الله نهضرو عليه اون ديتاي. تيقول لك وكيفاش نحسب ليك لا سيرفاس ديال لي باسان فيرسون، واش شحال تكون اصغر سيرفاس. نقول لي مثلا اصغر سيرفاس هي 500 هكتار. نورك على هادي ستريم دريناج اريا. اصغر سيرفاس تكون عندي هي 1000 هكتار، مزيانه. وبالنسبه للشوما هيدروليك هادشي كلشي شرحنا تيوريكمون. اصغر شوما هيدروليك مثلا يكون عندي هو 50 متر. نقول لي اوكي. فوالا هو يدير لي باسان فيرسون كاملين ديال ماغاشيو. ها هو الان تيكالكولي، تنخليه يكالكولي ليا. دونك اكزاكتومون هذا هو لو ميم طرافاي اللي غادي نديروه مع لو بروجي ديالنا بجلوبال مابر. دونك كيما لاحظتو معايا راه لو طرافاي اي تري فاسيل. فقط خصنا نكونو ان بتي بو انتيليجون ايتترا نتعاملو مع الوسيط. دونك شفنا لا ميثود بار اوتوكاد، دابا تنشوفو لا ميثود بار سيك. يعني الا طلب مني لو ميثود دوفاج اوتوكاد مرحبا، طلب مني لا ميثود بار سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك مرحبا. بروبليم دو ويندوز ما عندو حتى علاقه بجلوبال مابار. دونك هو الان خدام. دونك انا نحبس الفيديو تيسالي نخليوه حتى كيسالي الخدمه ديالو، ونعاود نوريكم كيفاش غادي يطلع الريزلت. فوالا دونك هنا لاحظوا معايا ها هو. دونك انا باش تنكبرو عادي بالباكاره ديال السوري، بالكورسور ديال السوري. دونك فوالا هنا الا ديليميتي. لاحظوا معايا il a tracé même les chemins hydrauliques. Donc voilà, il a tracé même
le chemin hydraulique pour notre route. Voilà, très bien. Très bien. Donc voilà, il a tracé tous les bassins versants avec le chemin hydraulique, etc. Je peux exporter les données sur le COVAD sur AutoCAD ونخدم عليهم بلا carte topographique. Donc là voilà راه تسهل فريمون هاد الاوتي تسهل الخدمه بزاف. ان شاء الله غادي نشوفوا في الفيديو الجاي ان اكزومبل براتيك ديال لا روت ديالنا كيفاش نخدموها سير جلوبال ماب. وهكا ان شاء الله غادي ندوزو اوتوماتيكمون للإيتود هيدرولوجيك، يعني نحسبو لو ديبي ديال لي باسان فيرسون ايتترا باش نعرفو العبارات ديال لي زوفراج دار ديالنا. دوكا حنا دابا تنافونسيو ان شاء الله فورماسيون، مبقى لينا والو ونساليو لو دوزيام موا ديالنا. دونك ميرسي pour votre attention. Ou si vous avez des questions, n'hésitez pas de me contacter et je serai ravi de répondre à l'ensemble de vos questions. Merci.